احسن joueur normalement السخيري. في ال championnat تاع تونس. ال championnat الكل على الحيط. مش خاوي كبير، اما هو في techniquement احسن joueur معناها في تونس. احسن joueur الشماخي. علاش؟ خويا يعطيه الصحة، معناها قاعد يخدم. انيس البدري تاع l'Espérance بالطبيعه، راك تشوف فيه معناها يعطي في rendement طيارة برشا في التمركت تاع البونتوات ولا في ال dribblage ولا في كل شيء، meilleur joueur. احسن ملاعبي البدري. علاش؟ البدري بالنسبة لتيتروات اللي هزهم، بالنسبة لكل شيء. شماخي عدى عام باهي معناها الشماخي. احسن لاعب 2019 الشماخي، performance ياخو معناها ياخو initiative وخذا معناها على عاتقه الجمعيه، déjà هي جمعية في ازمة كبيرة وخذاها معناها خذا en charge، معناها هكا راس الحرب المثالي يسمى توا pour le moment، خاطر علاش مش بالساهل توا يكون في اصابه ويرجع ويعطي معناها يعطي rendement هذيك. بالنسبة في الصغار اللي طالعين فما كشريد، فما نتاع l'Étoile بن الناس. احسن joueur 2019 نجم نقولوا انيس البدري، لاعب الترجي الرياضي، هو احسن joueur للمجهود اللي يقوم به السنة في Champions League مع الترجي، معناها تسجيل اهداف حاسمة و l'assist اللي يعطي فيها ويعاون الفريق بالقدا، معناها هو atout للترجي الرياضي.